إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله يحفظكم، واذكروه يذكركم، واشكروه يزدكم، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. عباد الله، إنه افتتاح مهول مروع، وبداية مدوية رهيبة، وتشويق إلى معرفة ما سيخبر به. إنه الافتتاح بلفظ القارعة في سورة القارعة، والقارعة من أسماء يوم القيامة، وسميت بذلك لأنها تقرع القلوب بهولها، ولهذا عظم أمرها وفخمه بقوله القارعة. قال الطبري رحمه الله: الساعة التي يقرع قلوب الناس هولها، وعظيم ما ينزل بهم من البلاء عندها، وذلك صبيحة لا ليل بعدها. ثم هول أمرها مستفهما عنها بقوله: ما القارعة، أي ما أعظمها وأفظعها وأهولها. ثم زاد الله في التهويل والترويع فقال: وما أدراك ما القارعة. وهذا استفهام على جهة التعظيم والتفخيم لشأنها، فهي تقرع القلوب بعد قرع الأسماع. قال الله عز وجل: ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض. يوم يكون الناس من شدة الفزع والهول كالفراش المبثوث، أي كالجراد المنتشر المفرق الذي يموج بعضه في بعض. قال الإمام القرطبي رحمه الله: فأول حالهم كالفراش لا وجه له، يتحير في كل وجه، ثم يكونون كالجراد لأن لها وجها تقصده. والفراش في الدنيا حشرات صغيرة الحجم تتساقط في النار وتقصدها، وتقتحم على المصباح ونحوه حتى تحترق. ومنه قوله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا، فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها، وهو يذبهن عنها، وأنا آخذ بحجازكم عن النار، وأنتم تفلتون من يدي. قال الإمام النووي رحمه الله: ومقصود الحديث أنه صلى الله عليه وسلم شبه تساقط الجاهلين والمخالفين بمعاصيهم وشهواتهم في نار الآخرة، وحرصهم على الوقوع في ذلك مع منعه إياهم وقبضه على مواضع المنع منهم، بتساقط الفراش في نار الدنيا لهواه وضعف تمييزه، وكلاهما حريص على هلاك نفسه ساع في ذلك لجهله. وشبه الله الخلق بالفراش لكثرتهم وانتشارهم وذلتهم، أو لتساقطهم في جهنم كما يتساقط الفراش في المصباح. قال بعض العلماء: الناس في أول قيامهم من القبور كالفراش المبثوث، لأنهم يجيئون ويذهبون على غير نظام، ثم يدعوهم الداعي فيتوجهون إلى ناحية المحشر، فيكونون حينئذ كالجراد المنتشر، لأن الجراد يقصد إلى جهة واحدة. قال ابن عثيمين رحمه الله: لو تصورت هذا المشهد لتصورت أمرا عظيما لا نظير له. هؤلاء العالم من آدم إلى أن تقوم الساعة كلهم يخرجون في آن واحد في مشارق الأرض ومغاربها، فهذه حال الناس يوم القيامة. وأما حال الجبال السم السلاب فتكون كالعهن المنفوش، أي كالصوف أو القطن المنفوش الذي تطير به أدنى ريح. قال ابن كثير رحمه الله: تكون الجبال كالصوف المنفوش،
الذي قد شرع في الذهاب والتمزق وهو يتطاير هنا وهناك، ثم تكون الجبال كثيبا مهيلا، أي ككثبان الرمل بعدما كانت حجارة سماء شامخة طويلة، كما تكون هباء منثورا وغبارا متناثرا. قال تعالى: وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، أي تكون هباء منثورا متفرقا تذروه الرياح فتضمحل ولا يبقى منها شيء. قال ابن عتية رحمه الله: ويكون الجبال كالعهن، إنما هو وقت التفتيت قبل النسف، ثم تنسف نسفا فلا يبقى منها شيء إلا ذهب. قال جل وعلا: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وفي يوم القيامة تنسب الموازين وينقسم الناس إلى سعداء وأشقياء، فأما من ثقلت موازينه أي رجحت حسناته على سيئاته فهو في عيشة راضية، أي مرضية يرضاها صاحبها، وكيف لا يرضى بها، وهي عيشة طيبة كاملة وحالة دائمة من الصفاء واللذة والنعيم والمتعة، لا يمسهم فيها نسب وما هم منها بمخرجين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وآله وأصحابه وأتباعه. عباد الله، قال جل وعلا: وأما من خفت موازينه، أي بأن لم تكن له حسنات تقاوم سيئاته، فأمه هاوية، أي مسكنه النار التي من أسمائها الهاوية، وسماها الله أما لأن الكافر يأوي إليها كما يأوي الولد إلى أمه، فالأم هي مأوى الولد وملاذه، ولكن النار هي الأم التي فيها هلاكه وعذابه، فبئست الأم وبئست المربية. قال ابن كثير رحمه الله: من خفت موازينه فالنار هي أمه التي يرجع إليها ولا مأوى له غيرها. وسميت النار بالهاوية لأنه يهوي فيها على رأسه وينبذ في هاوية بعيدة. قال صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين ما فيها يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. وما أدراك ما هي؟ وهذا الاستفهام للتهويل والتفظيع لهذه النار وبيان أنها خارجة عن المعهود فلا تحيط بها علوم البشر. ثم فسرها بقوله: نار حامية، أي بلغت النهاية والشدة في الحرارة، وزادت على حرارة نار الدنيا 70 ضعفا. قال صلى الله عليه وسلم: ناركم هذه التي يوقد ابن آدم جزء من 70 جزءا من حر جهنم. قالوا: والله إن كانت لكافية يا رسول الله. قال: فإنها فضلت عليها ب69 جزءا كلها مثل حرها. هذا، وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم في محكم تنزيله، فقال وهو الصادق في قيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد. اللهم احشرنا في زمرته وأدخلنا في شفاعته وأحينا على سنته وتوفنا على ملته وأورثنا علمه وأورثنا حوضه وأسقنا بكاسه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا مرافقته في الفردوس الأعلى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين.
اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.